أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. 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 وكذبوا ذال کو نرمی سے اور با کے اوپر سے پیش نہیں، آگے واو بھی ہے، ٹھیک ہے، اس کو بھی پڑھیں گے. کذبوا کذبوا نہیں، کذبوا کذبوا ذال. هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. خا نہیں، ٹھیک ہے، خالدون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.